بلادنا تظهر لنا صغيرة، لكن قد ما درنا فيها عرفنا أكثر لكلها تراكن مخفية، والهدف متاعنا نعرفوهم أكثر. اليوم باش نشارككم نهار عشنا فيه لحظات مزيانة في شمال بنزرت، بالضبط بلان. السلام عليكم. بدينا نهارنا من وسط بنزرت، يتعدينا عملنا قهوة في الفيو بور، وبعد مشينا قضينا من السوق لتلقى فيه الخيرات الكل، كل ما يلزمنا باش نعديو بيه النهار، وشدينا ثنية. بلان من وسط بنزرت مش بعيدة برشا، قريب 11 كيلومتر، ومن تونس العاصمة 80 كيلومتر. بقيت نرجعوا نفس ونعيشوا أحلى لحظات مع بعضنا. مرحبا بكم في بلان اللي باش تشوفوها اليوم كيما شفتها أنا، على هذاك لازمك تتبعني.
عدى نهار وعشنا أحلى لحظات ما تتنساش. صنعنا الضحكة بطريقتنا وهذا غرامنا ومكملين فيه إن شاء الله. هكا وصلنا لاخر الفيديو. تنساوش الاشتراك في القناة وتبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم، خليه يوصل لاكثر ناس. الهدف متاعنا نوصلوا 5000 مشترك في القناة. نتقابلوا الجمعة الجاية. سلام. هي الأرض أرضي، هو ترابي جدادي، هو المالي مالي والزاد ما هو زادي، والوقت وقت والبلاد بلادي.